يسعد لي أوقاتكم كل خير. اليوم حقدم لكم طريقة طبخ الرز القصير للصبايا الداخلين على المطبخ جديد ليطلع معكم مفلفل ومفرفد. جربيه بهي الطريقة ومتأكدة رح ينجح معك من أول مرة. نبدأ سوا، بسم الله. أي نوع رز قصير موجود عندك؟ أنا حأعمل 2.5 كاس من الرز القصير. وبضيف لهم نص كاسة من الرز الطويل بسمتي. رز البسمتي بيساعد بعدم خبص الرز. هيك بصير عندي 3 كاسات رز. بضيف لهم معلقة ملح بتساعد على طرح النشاء وعدم تكسير الرز. وبنقعهم بمي دافية ما تكون سخنة ولا باردة لمدة تقريبا من ساعة لساعة ونص. هون بعد مرور ساعة ونص اتمددت حبة الرز. هلأ بكب مية النقع وبغسلهم دورين وبصفيهم بطنجرة على النار، والأفضل اختاري طنجرة واسعة ليرتاح الرز ويتفرفد وقت الطبخ. لكل كاسة رز بحط 3 معالق أكل زيت الذرة. الزيت بيساعد على تفرفد حبة الرز وبيعطيه لمعة. هلأ عيار الشعيرية. لكل كاسة رز بحط ربع كاسة شعيرية. عندي 3 كاسات رز معناها لحط 3/4 الكاسة شعيرية. بحمصه على نار متوسطة ليصير لونهم بني. هون انتهيت من تحميصهم. هلأ الشعيرية بحط لها مي بنفس العيار، يعني حطيت 3/4 الكوب شعيرية بيلزمني 3/4 الكوب مي سخنة. بس ديري بالك سكب المي بتأني. هدول المي للشعيرية. وهلأ الرز لكل كاسة رز بحط لها 1.25 كاسة مي. هي أول كاسة، وهي الثانية، وهي الثالثة، وباقي ربع ربع لكل كاسة، وهي 3/4. صاروا عندي 3 كاسات و3/4. بضيف نص معلقة كبيرة ملح وبترك المي لتغلي على نار عالية. هون غلت المي، بنزل 3 كاسات الرز وبتركه على نار عالية لحتى يبين شوي من الرز. هلأ بغطي الطنجرة وبنوس النار على الأخير وبتركه من 10 دقايق لربع ساعة. هلأ بعد مرور 10 دقايق بدي اتفقده. مبين علي انه استوى. بعمل تقليبتين بهالشكل، ما بحرك بس تقليبة. هلأ للصبايا المبتدئات وقت بدك تتفقدي لتعرفي انه استوى حطي معلقة بالوسط. اذا ما علق الرز عليها معناها استوى. بطفي النار وبتركه مغطى ولحمي معلقة سمنة على النار. بتحبي تحميها وتسكبيها على وجه الرز بهالشكل أو على البارد. إذا عندك سمن عربي حطي معلقة ومرريه على كامل وجه الرز وبغطيه وبتركه 10 دقايق لتفتح حبة الرز منيح. وهي رزاتنا المدردرات صاروا جاهزين. عملته بطنجرة ستانلس وما بيلزق معك، يعني لا تيفال ولا بالجرانيت. اطبخوه بهي الطريقة ومتأكدة رح يعجبكم.
واليوم بدي حضر حلاوة الجبن صدقا مثل الجاهزة تماما. عاملتها معكم، لحط الرابط تحت بصندوق الوصف. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ليوصلكم إشعار بكل وصفة جديدة بنزلها. كانت معكم ليالي، ودمتم بخير.